Bismillahirrahmanirrahim. Dans le cours تاع behaviorisme et théorie de l'apprentissage. كاين 4 théories. Bon, d'abord قبل ما نقول لك les théories شنو هما بغا نديرو هاد الديابو الاولى. هاد الديابو هي مليحه بزاف درنا une base شابه اللي هي la psychologie est une science naturelle fondée sur des faits empiriques objectifs. هذه c'est la position behavioriste. parce que d'après ما كنا نديرو حنا من قبل فرويد ملي كان يقري فينا شا قال لنا كان يدير لنا لي كومبلكس دو ديب وجماعه كان يدير لنا ميكانيزم دو ديفونس. Bon, c'est vrai que mécanisme de défense تاني is something interesting بصح ما عندهش une base scientifique ما كاش des expériences عليه يعني كاع اللي قراها لنا فرويد la plupart des choses اللي قراهم لنا ما كاش une fondation scientifique تاعهم c'est pratique plus de l'introspection هو واش فكر واش شاف واش اوبسيرفا ما كاش تجارب هكا امبيريك كيما يديروهم نيشان. Par contre behaviorisme c'est scientifique, c'est basé sur l'expérience. Voilà هي لا هكا يخمموا les behavioristes. Voilà. Je disais بلي فرويد كان يدير introspection genre يخمم مع روحه حنا tout le monde on fait de l'introspection. كاع نخمموا مع روحنا انا خممت هاك انا درت هاك انا درت هاك بصح هو دارها d'une façon trop profonde au point l'idée de théorie etc. ماشي غير introspection, il a fait beaucoup de choses qui n'étaient pas des expériences ou pas fondées sur la science. Et là justement l'introspection n'est pas scientifique. L'intelligence est comprise comme des dispositions comportementales adaptées ou des patterns d'association entre stimulus et réponse. Donc, un behavioriste واش يخمو يقولوا بلي l'intelligence c'est quoi? C'est une disposition comportementale يعني تصرف. intelligence هو تصرف adapté à la situation. كيما انايا مثلا باش نكون طيبة مع ناس طيبين بصح ماشي طيبة مع الناس اللي ماشي طيبين. هذه c'est une intelligence sociale. يعني راني عارفة بلي الطيبة هذه ما راحش نستعملها تكون في situation adaptée. c'est un comportement اللي هو تصرف بطيبة في adapté اللي هما الناس اللي يستاهلوها ما يستاهلوهاش ما ندوها لهمش والعكس بالنسبة للخشونية العكس بالنسبة للعناد والى غير ذلك. وهذه الأولى سي whatever الأولى c'est adapté والثانية c'est des patterns d'association entre stimulus et réponse. يعني هذا كيفاش تاني نقدروا باللي كاين intelligence يعني c'est des patterns d'association entre stimulus et réponse. كشغل عندي un stimulus هذاك الستيمولوس لو كان نعرف نريبوندي عليه بطريقة مناسبة هنا je suis intelligent. قال ستيمولوس تاع ستريس لكن انا هذا ستيمولوس نستخدمها باش نقرا je suis intelligente. لكن ستيمولوس نستخدمها باش نهرب من القرايه راني نشرك راني نشكل. هذه هي دي باترن داسوسياسيون انتر ستيمولوس ريبونس. هذاك فهمتها هذه فهمتي باي ذا واي. دوكا نروحو فوالا نشرحو هادو الربعه هادو كاين بافلوف سكينر تورنيك اي واتسون. راح نهضرهم قبل ما نحوهم دوتا نشوفهم بريفمون سي كوا. بافلوف شي يقول لك باللي يهضرك على لو كونديسيونمون. شنو لو كونديسيونمون بصفه عامه؟ غادي نمد لكم دو زيكزامبل. ان اكزامبل على الحيوان تاع بافلوف. ان اكزامبل اخر على الحيوان باش تفهموا خير. ان تروزيام اكزامبل على الانسان صح باش فريمون هاد اكسبيرينس تاع بافلوف باسكو يستخدموها بزاف ما يستخدموهاش غير في هذا في الكور. كاينه غادي تسمعوا هاد الكلمه في بوكو دو كونتكست. الاولى المثال تاعه هو كيفاش بافلوف كيفاش جاب كلب ولا شي يدير له اون كلوش qui sonne. Dès que la cloche sonne, il présente avec ça la nourriture. Donc, la cloche sonne, il présente de la nourriture. Donc, la cloche, c'est un stimulus qui est neutre. حاجة عادية. حاجة neutre. لما ما ندير لك والو، لما ما تفطمه ما ترقده ما دير له والو. bon فطمه mais whatever. La nourriture, c'est un stimulus naturel. يعني naturellement, mais نمدو له la nourriture راح يدير لنا une réponse naturelle اللي هي les glandes salivaires غادي تاكتيفاو غادي يريقلك. دونك هذا بافلوف شي يقول باللي ان ستيمولوس كان يكون عندك ان ستيمولوس نوتر ريبيتيسيون مع ستيمولوس ناتوريل مثلا لا كلوش elle se répète on présente la nourriture اللي هي ستيمولوس ناتوريل on aura une réponse naturelle. donc avec la répétition à chaque fois نديروا له الصون مع الماكله غادي يريق. يجي واحد القيس غادي نديروا له الصون يريق وحده صاي نديرو له صون يريق نسيب لي كان باسكو تالمون الى اسوسيي لو ستيمولوس نوتر او ستيمولوس ناتوريل. تما هنا لو ستيمولوس نوتر ما راحش يولي اسمه ستيمولوس نوتر صاي اسمه تبدل باسكو هو ولا يدير لك هو ولا يدير لا ريبونس كشغل لو ستيمولوس نوتر ولا يدير لا ريبونس دونك ما راحش نوتر راح يسموه ستيمولوس كونديسيوني.
ou la réponse راح تولي réponse naturelle parce qu'elle n'est plus naturelle à la nourriture non راح تولي une réponse conditionnée خلاص donc le stimulus neutre stimulus naturel réponse naturelle au stimulus naturel une fois avec la répétition ولا عندنا شواله عندنا غير برك le stimulus naturel تحولنا الى stimulus conditionné ولا réponse naturelle تحولت لنا الى réponse conditionnée. هنا المثال الاول تاع هو هكا دار باش بافلوف اكتشفها. راح نجيبو مثال اخر تاع الفيل. دا عجبني انا عارفه انا كنت نعرف الاكسبيرينس قبل ما نقولها لبروف باسكو نعرفها بالفيل انا هذيك عجبتني خير. هذاك الفيل ربطناه مع حجره مع شجره فيل قداس خط ربطناه مع شجره بحبل ربطناه باش يكون دو فاسون اللي وحطينا لا نوريتور ربطناه دو سيغتان فاسون اللي هذاك الفيل من يجبد درنا لا نوريتور وخليناه الفيل ناتورالمون راح يروح عند لا نوريتور دروك هذا الفيل باش يروح عند لا نوريتور غادي يتمشى وغادي يحبسه هذاك الحبل دوك حنا درنا لا نوريتور دو فاسون انه حطيناها على البعد اللي عنده غادي يحبسه الحبل شغل غادي هذاك الفيل من يجي يحق على لا نوريتور يتلقى روحه حبس من يجي يلحق على لا نوريتور يتلقى روحه حبس دونك هذه هي درناها له معناتها راح يولي يفكر شاه باللي الحبل غادي يحبسني باش نلحق المبتغى تاعي اللي باقي له ميم با سنتيمتر واحد avec la répétition هذاك الفيل غير يعاود اشاك فوا يروح بالحبل يحبسه ما يقدش ياكل اشاك فوا يروح يحبسه ما يقدش ياكل جا واحد لو مومون اللي قلع على الحبل شو ولا يدير الفيل ولا افونسي بصح يحبس لك عند الماكله قبل ما ياكلها في راسه صاي في راسه ما نجمش ناكل مالغريك راهي ا دو با والحبل راح بصح نو ما نجمش ناكل حتى الحبل ما نجمش ناكل باسكو في راسه الحبل كاين الوغ كل الحبل راح دونك كوم سي لو ستيمولوس هذاك حنا ستيمولوس دوك ناتورال هو الاخر هذاك الستيمولوس تاع الحبل اللي هو كان ستيمولوس الاخر راح لي لك ناتورال ولا ناتور المهم هذاك الستيمولوس تاع الحبل راح ولات لنا لا ريبونس كونديسيوني اللي هي يحبس ما ياكلش باسكو هذه هي سي كونديسيوني بلي ما يقدرش الوغ كل حاجه اللي كونديسيوناته راحت جيسبر كو فهمتوا هذا المثال دروك نروحو نطبقوها في لا في غيال هنايا هذا واش درنا بافلوف مي وي تبغي بزاف هذا بسيكولوجي تطبقها في العالم الواقعي دونك راح نديرها في العالم الواقعي كيفاش نحتاجوها قلت لها البارح درنا هذا الكور مع اخلاص البارح قلت لها سقستني قالت لي زعما هذا الواتس ذا بيربس عرفتي كي من هكا لا قالت لي ما فهمتش اون ايتاب قلت لها علاش نسحقوه باش هكا كلشي يجي مفهوم حنايا كاشخاص ياك حنا بنادم قال باللي قلت لها انت مثلا تخيلي كنتي طفله كنتي عندك الستيمولوس ناتورال تاعك انك تهضري انك تجيك فكره لا ريبونس ناتورال تهضريها ستيمولوس ناتورال تجيك فكره ريبونس ناتورال تهضريها مي مع كاع الناس في الجماعه مع الغران بارون لي كوزان لي كوزين تهضري اليس مي ديزون كو كاين ان اوتر ستيمولوس غادي يجي اشاك فوا تهضري واش ما تهضريش لا انت ما تعرفيش راكي عادك صغيره خليك بعد يهضروا سكتي جو اشاك فوا كاين هذيك شوشينغ اشاك فوا كاين يسكتوك راح يجي واحد لو مومون تيا الاولى هذاك لو ستيمولوس تاع لي بارون ولا جو سي با انا اللي يقولك سكتي راح يكون ان ستيمولوس نوتر باسكو تقولي بالك انا بصح صغيره ما في تاعي ما يخرجش تسكت بالك ما عندهم الصح مي هذيك لا ريبيتيسيون خلاص لا ريبيتيسيون تولي بلي انايا ما نجمش نهضر قدام الناس انايا سي اون كونديسيون جو غادي يولي عندك لا الفكره اللي هي ستيمولوس كان افون ناتورال راح يولي لك كونديسيوني باش بلا ريبونس كونديسيوني اللي هي بلا فمي اللي هي ما نهدرش كابابل كاع نخاف ايماجي زادي يقولك شو تبلع قولي كان يسقوا عليك صاي الفكره يساوي نخاف ما نقولهاش يساوي ستريس دروك هذيك فهمت الفتاه اللي كانوا يجوا لها كي من هكا ابري 20 طون دوك هذيك كانوا يجوا لها 5 ans 6 ans 7 ans دوك لا في عندها 27 ans و elle est supposée parler devant un public هي elle veut parler elle a les idées elle a كلش هذا c'est le stimulus naturel mais دروك راه conditionné par quoi par la peur de parler en public راح يولي يدير شفو تعرق I can't do that malgré que le stimulus تاع واش انت ما تعرفيش تهضري راح هذاك تخلصنا منها صافي 10 ans ولكن لا كشغل بقات كونديسيونيت
comme si Anna je peux pas sortir, Anna je peux pas le faire, je peux pas le faire. Pourquoi tu peux pas le faire? Mais je sais pas, je peux pas le faire. Parce que علاش parce qu'il y avait il y a 10 ans il y avait un stimulus tellement il s'est trop répété que الحاجة منها de la réponse conditionnée. على بها il faut toujours être comment dirais-je aware en conscience, il faut avoir la conscience pourquoi on veut et on veut pas faire des choses. Est-ce qu'on est conditionné ou là c'est vraiment quelle est une raison مثلا une raison religieuse ou là une morale ou là عرفتي كيما هكا اللي ما تخليناش نديرو هاد الصوالح. Ou là on est conditionné. Dès qu'on est conditionné, il faut savoir pourquoi. Parce que là c'est important. Voilà, هذا c'est Pavlov واش يخمم. Par rapport à Skinner. Skinner c'est quoi? Skinner واحد البنادم شنو يدير؟ دار لنا اكسبيريونس واحده اخرى تاع حيوانات تانيك باش يعاونك دونك شغل الى رونفورسي لا تيوري تاع بافلوف. قال باللي تخيلوا روحكم بون تخيلوا روحكم صح في ايه راكم تسمعوا فيا نسمع سكت بزاف زعما ايه تري بيان. Alors تخيلوا روحكم في جاردن داكوغ فيه بليزيور ديسك. هذاك لي جاردن فيه بليزيور ديسك وكاينه كومون ديراج ان بيجون. ان بيجون كل ما يعفس على لو ديسك غادي كوم سي يجيه الماكله بالك منين درك عليهم غادي يطيح له الماكله من الفوق ولا سامثين هكذا. حنا درنا بغينا نديرو حاجه زياده اللي هي كل ما يعفس البيجون على ديسك جون نعطوه الماكله. كاين بليزيور ديسك فيه بليزيور كولور. حنا بغينا بلي كل ما يعفس على يكليكي على لو ديسك جون نعطوه الماكله. سي كوم سي اون ا رونفورسي لو ستيمولوس تاعه اللي كان ديجا عنده هو بور لوي لو ديسك يساوي الماكله. حنا هذاك لو ديسك جون ولينا زعما كوم سي il a vraiment prouvé d'une façon avec un stimulus renforçateur اللي هو le disque jaune. C'est un stimulus renforçateur. Il a renforcé la théorie تاع les conditionnements تاع بافلوف. هذا ما كان تورنيك هذا يعجبني. تورنيك انا هذه الطريقه تاعه تعجبني. علاش؟ يقولك بلي تعلم لابرونتيساج يساوي اسي ايرور. كشغل التجربه تاعه هي لا راح نقول لكم انا تجربه تاع الحيوانات تاعه ايه باش نقول لكم هادو الجماعه ثلاثه هادو يخدموا غير الحيوانات كاين غير واتسون اللي يخدم على بنادم راح نقول لكم شنو التجربه تاعه دوك هو تاع الحيوانات ولكن انايا راح نحولها لكم الى بنادم باش تعيشوها اكثر. دونك تورنيك هضر على الحيوانات قال باللي دار قطوطه حطهم في قابصه ودار الماكله بعيده هذوك القطوطه جايين جوعهم بون شرير شويه واتسون شرير عليه غادي نشوفوا علاش. على كل حال هذا هو هذا تورنيك جوا القطوطه كاع دخلهم في قابصه ياك في لعبه واش اسمها المهم بوكس ايا اون بواط واش اسمها صح وحط الماكله بعيده وهما جيعانين. دوك باش يخرجوا من القابصه داروا كلش يحوسوا يخربوا منا حوسوا في اللوكي يدركوا على بوطونات يديروا كلش باش يخرجوا. علاش؟ باسكو بكل بساطه الازمه تلد الهمه ولا يتسع الامر الا اذا ضاق. هذه قالها شكون قال هذه الاخر هذاك ابو قاسم الشابي. دونك ليترالمون هذا تورنيك يخمم كيما هكا الى بروفي هاد الاكسبرسيون هذا البيت الشعري. يقولك بلي اون فوا تغرق في حاجه تغلط فيها اشاك فوا تغلط اشاك فوا تتعلم باش نهار اللي تحلها صايك متعلم بزاف. بلاش تدوني ان اكزومبل ثاني النجوى قلت لها كيما باغ اكزومبل باسكو حنا داخلين في ان كلوب سيانتيفيك صح قلت لها حنا مثلا نديرو ان بروجي بارفوا هذاك البنادم ما يكونش سير من الروحات مي راه باغي انا الي موتيفي قولها روح ديرها حنا رانا نعاونوك. هو غادي يديرها ويغلط ويطيح وينوض ويتخلط له كلش يقولك باللي مش عارف مي بارفوا وفي لافان يخرج بنتيجه. ممكن النتيجه تكون مليحه ممكن ماشي مليحه ولكن او بو دو 5 اكسبيريونس 5 بروجي باغ اكزومبل شدهم لو سيزيام هو راح يولي توب يولي يخدم اي واحد. باسكو علاش هذوك لي زيرور لي زيشيك اللي دارهم من قبل تعلم فيهم دي شوز اللي ممكن ما كانش غادي يتعلمهم لو كان دارها بالاولى جوست. دونك لي زيشيك ils se font c'est-à-dire l'apprentissage il se fait par l'échec. هادي واش يخمم تورنيك صح. واتسون نهضر لي من بعد. دونك هنايا فوالا دوك انا غادي نروح نشوفو كلشي نقرا واش مكتوبين باسكو براتيكمون شرحت لكم كلشي وراها واتسون نهضر لي من بعد باسكو هذا فريمون شديد شويه. بون بافلوف هي هنا ابري ان فيزيولوجي هذا بافلوف شويه خدام دار ميديسين تما في مدريد في موسكو وفي مدريد شغال دار ان كونفيرونس قال بلي ان كونغري قال لا بسيكولوجي اكسبيريمونتال اي بسيكوباثولوجي دي زانيمو دوك هي لا
il a défini le réflexe et surtout le réflexe conditionné. Le réflexe est une clé pour comprendre le fonctionnement et les mécanismes de réaction des animaux et humains et des humains à leur environnement. يعني le réflexe هو الحاجة اللي بيها راح نديكوفرو تعلم تاع الآخر. باسكو غير باش نخبركم ان ريفلكس هو ثمرة التعلم. يعني لكن انايا جي لو ريفلكس تاع نجي نجمع je fais un truc déjà هنايا c'est comment dirais-je ça me définit parce que كيما حنا كنسمعوا بزاف هكا ناس يقولوها بزاف يقولوا لك زعما لا روتين تاعك هي لا ديفينيسيون تاعك parce que c'est exactement ce que tu fais tous les jours صح. Le fonctionnement sensorimoteur fait l'unité entre les structures cognitives et les fonctions du système nerveux. Donc le fonction sensorimoteur يعني الإحساس والإحساسي والموتور اللي هو كون ديراج موتور اللي هو الحركي. يعني لي فونكسيونمون تاع الإحساس الحركة فوالا هو الوحدة تاع لي ستركتور معناتها حنايا الإحساس الحركة معناتها تاع لي ستركتور تاعنا دوك هادي غير إحساس هكا فونكسيونمون هي الشيء الوحدة تاع لي ستركتور تاعنا الفكرية وتاع السيستم نيرفو شغل هذه هي يعني من نخمو ونطبقو هي العلاقة ما بين نفكرو ونطبقو هذه هي. بابلو واش دار فوالا لو كونديسيونمون كلاسيك ماشي لو كونديسيونمون مهم كلاسيك هذه هي على كل حال. دار اون كلوش كي سون نوريتور ريبريزونتي اكتيفاسيون دي فونتاليف تاع الحل تاع الكلب اللي درنا عليها. Après quelques répétitions, le chien يولي ساليفي من la cloche sonne هي c'est bon conditionnement صرا. Le stimulus cloche ما ولاش stimulus neutre ولا un stimulus conditionné. Donc هنايا هاد l'association stimulus conditionné réponse conditionnée هي le fruit d'un apprentissage هكا يخمم بافلوف. موراها نهضروا تاع لي ديسك اللي هي le réflexe conditionné est un phénomène physiologique et psychologique. ها باينه هادي. Physiologique parce que des glandes salivaires. Physiologique parce que هذيك لا في اللي ولات ستريسي باش تجي تهضر en public ولا تعرق ولا ترجف. C'est un stimulus, c'est une réponse physiologique. Ou bien sûr psychologique parce qu'on parle de la psychologie bien évidemment. La présence d'un stimulus renforçant voilà كاين هذا سكينر شي يقول c'est un stimulus il prouve باللي كاين un stimulus renforçant la réponse conditionnée. هذاك لو بيجون هذاك ولا يقارع الماكله غير من لو ديسك جون جون لا ريبونس تاعه ما ولاتش غير بلو ديسك ولات رونفورسي بالديسك جون. هنا سموها لو ستيمولوس لا اسمها لا ريبونس ولا تhéorie سكينريان لا ريبونس سكينريان يس. Voilà technique هو صديقنا. Il place les animaux dans une boîte ça y est là et observe la manière dont ils répondent. Pour s'échapper l'animal affamé جواه كيما le chat fait découvrir comment tourner le levier, pousser le bouton, manipuler, une sorte de mécanisme de réponse permettant de s'échapper ou de se procurer la nourriture. باش دبر الماكلة يدير المحال مستحيل. Tournier conclut que la stimulation dans la situation expérimentale يعني stimulation stimuler باش stimuler بالجوع كيما حنا في chef de projet بالك نستيمولو stimuler par la motivation تاعه مثلا باش يدير حاجه ما عندهاش l'expérience mais dans la situation expérimentale justement دير l'expérience génère l'apprentissage شغل نحط له مسؤوليه وهو حاجه خصو يديرها بصح ماشي عارف يديرها تسمى هذيك لا فيزيون تاعه راح يتخبط يطلع يهود يطيح وينوض باش يخرجها هنا يتعلم ما لقى بالك اختار ولا ما تنجحش الريزولتا يكون زيرو بصح تعلم منها شحال qui à son tour augmente la probabilité d'une réponse adéquate. Apprentissage par essai-erreur. L'apprentissage qui m'a dit est en fonction du temps passé. À partir de 5-6 projets, sixième, j'ai top. Voilà dans la situation problème. L'apprentissage est le résultat d'habitudes, routines, obtenues par essai-erreur. En général, il y a des lois. Il y a deux lois concernant ce type d'apprentissage. Il y a la loi de l'exercice ou de la répétition, ou la loi de l'effet, le contrôle de l'apprentissage par ses conséquences. Donc, il y a deux lois concernant la loi d'exercice et répétition. Il y a Pavlov ou Skinner. ولكن de l'effet, contrôle de l'apprentissage par les conséquences تاعها يعني les conséquences كشغل الفشل فشلت تما هاد لوبسيون الطريق ما تخرجنيش خاص ندير وحده اخرى هي لا par conséquence on fait l'apprentissage هذا loi de l'effet هذه تعمل تورنيك دوك نحكوا شويه على واتسون شنو يقول غادي نحكي لكم قصه دار هذا واتسون دار
واحد شغل اون اكسبيريونس كونتروفيرسيال، يعني كونتروفيرشال، يعني ما تقبلوهاش بزاف، عندهم بصح ما يتقبلوهاش. جرب على بنادم، حنا قال لك بلي واتسون جون واتسون قال بلي نو، انايا مانيش على زانيمو، طبق على بنادم. بغيت لو كونديسيونمون عند ان انفون، هاد الاكسبيريونس سموها لو بوتي البير. لو بوتي البير حوسوا عليها في كيبيديا تلقاوها، تلقاوش بالما. الحمد لله. دونك هذا لو بوتي البير كيش دار له؟ قال له شوف ياك، دار بز هذا عندها عامين ولا ما نعرفش، عندها مه جرت مرة كانت شغل مه على اكسبتي باش نديرو به داك لا ريشيرش باسكو سي ان بيهافيوريست دونك il se base على لا سيونس صافي. ايا ولادي الله كل ما يمد كل ما يوري هذاك البز يوري له ان غا، يدير له حس، يضرب له حس هكا طا حديده مع حديده، كل ما يوري له ان غا يدير له طا شغل يخوفه. لونفون كل ما يشوف الغا يبكي، كل ما يشوف الغا يبكي avec la répétition، ولا يشوف لو غا يبكي بلا ما يسمع الحس. genre pratiquement il a utilisé le principe de Pavlov مع un humain. mais le malheur c'est que شوالا شوالا ما سمعتكش. دلا exactement. ما دلاش rien qu'il faut dire non. le malheur c'est que la réponse تاع Albert ما ولاتش غير envers les rats، ولات envers tout animal، tout animal اللي عنده الفور، كش على فور هكا اسمها، ولات envers tout animal من القوارض. شو كاع اللي عندهم الوبر ولا الفرو ولا شو يسموا ديك العبارة، اللي كاع اللي عنده الفرو، كاع الانيمال عندها من القوارض، امستر سوري شا، كاع لي زانيمو اللي يشبهوا لو شا، اللي يشبهوا عندهم ان فاكتور ان كومون مع لوغا واللي يخاف منهم. هنا لا مامون قالت ولدي رده لي صاي ما تجيش تلعب به، alors que البا كان باغي زعما يديكونديسيونيه ما ديكونديسيونيهش. على بها هاد الاكسبيريونس الي كونتروفيرسيال باسكو جو دارت لا فوبي لواحد الانسان اللي خلاه كيما هكا كاع حياته. Voilà, la naissance du behaviorisme comme approche en psychologie de développement est associée à des raisons du conditionnement des réactions émotionnelles qui m'a la peur. كيما هذاك l'animal il n'a pas bon بالك كان يقولوا بلي الفيل عنده ايموسيون. هل تعلموا ان الفيل المكسره كي نقولها لي هل تعلموا ان الفيل يبكي عندما يكون حزين؟ مي ça reste toujours que ما كان عندهم سيستم سيستم لمبيك، ما عندهمش ان سيستم كورتكس كيما حنا كاع. même les émotions c'est système limbique على بالي، mais ça reste toujours c'est pas la même chose qui met les humains. D'accord. Donc c'est vrai que les animaux ont peur mais à les humains c'est autre chose. Donc selon Watson, les expériences jouent le rôle de facteurs de conditionnement du comportement et façonnent l'adaptation future. Et là les expériences les expériences وراني وهما اللي راح يعاونونك في الكونديسيون كيما دار بافلوف تاني دار اكسبيريونس، mais هنايا جو بينها باللي بطريقه افضل. Oui, où ils conditionnent le comportement et la façon d'adaptation future. يعني la prochaine fois يشوف قطة يخاف منها phobie direct. Watson rejette la notion de stade successif structurant le développement de l'individu. يعني Watson ما يقولش باللي الانسان اي انسان يكبر كيما هكا، كيما حنا قلت لهم احنا عندنا 23 ans 24 ans هكا، 22 كاين يعتمد زعما في 23. دونك حنايا هاد لا جينيراسيون مثلا قاعنا لو ميم اج، نقولوا حنايا 23 في الوسط، نقولوا كاع 23 23 23 ياك. ايا لي ماشي كاع لو فات، ماشي كاع اللي عندنا 23 ماشي معناتها باللي on a le même comportement le même développement. باسكو علاش كاين اللي عايش دي زيكسبيريونس تاع كملوا لو كور تاعنا vu que l'enregistrement حبس لي على جال ليسباس. كنا نقولوا باللي alors le développement تاعي مثلا انايا j'ai certaines expériences ماشي كيما le développement تاع une autre personne elle a beaucoup d'expérience ولا qui a moins d'expérience. واحد اللي عايش مصائب بزاف راح يكون عنده experience اكتر، وبالتالي التصرف تاعه راح يكون مختلف على واحد ماشي عايش. على بها هذه البارح قلت لهم كيما قلت لهم بها جو فو كونساي باش تعيشوا روحكم باكسبيريونس، ماشي شرط اكسبيريونس هي حاجه يديروها بالسيف زعما حاجه يا عندكم يا ما عندكمش، يعني قضاء الله وقدره، سواء قضاء الله وقدره كلشي قضاء الله وقدره، ولكن ماشي حاجه ما عندكمش تحكم فيها. بون كاين صراحه اللي ما كاش تحكم فيهم كيما عائليه وكاع، ولكن اكسبيريونس تاع تطور تاع واحد باش يتعلم صوالح، باش يتعلم يهدر مع الناس، باش يتعلم يهدر مع الاداره،
كيما البارح قلت لها الاخلاص، قلت لها كيما لي كلوب سيانتيفيك، لي كلوب يونيفرسيتير في وهران، حنايا كيما انا داخله في كلوب انسان، انايا لو كان ما دخلتش في كلوب انسان، لو كان دروك جي با ديكوفير بلي نجي من قريب بهاد لا فاصون، عندي هاد لي كومبيتونس تاع تيتشينغ. تما لا دوك انايا يسوبو كو واحد ينجم يقري عنده لي ميم بوتونسييل كيما كيفي، مي بويسك ما دخلش روحه في هاد ليكسبيريونس ما راحش يديكوفريهم. يديكوفريهم وين تا حتى يولي بروف ولا يولي ميتر اسيستون في الفلانفي، تما كيكون ديجا مستريسي وكان عنده ولاد ويكون متزوج ومش عارفه اش. جونغ ليكسبيريونس elle va être différente. انا دروك ملي نجي نقري دوك انا ما خممش كاع ما تجينيش كاع فكره باش نقول بلي او هادي شي نهار نقري قدام الناس الا كان درت ميتر اسيستونت، داك بحيان هذاك القص. دونك هذه هي دونك il faut واحد يزج بنفسه في التجارب parce que c'est important على بها دوك c'est pas de la publicité mais c'est juste une leçon à mettre en tête. صح. Donc le développement de la vie du nourrisson jusqu'à l'âge adulte est une démarche continue en fonction d'apprentissage. هي ماشي شرط كيف كيف ولكن en fonction d'apprentissage. دوك نهضر بصفة عامة على la vision de l'enfant. Donc l'enfant ولاو يشوفوا الناس بزاف، هضرنا على فرويد، هضرنا على behaviorism، هضرنا على بزاف l'enfant on l'a disséqué شرحناه. كيفاش دوك شكون غادي نشوفوا en général l'enfant كيفاش الناس خمت فيه. كاين لا بيرسبكتيف لو بيرسبكتيف بسيكاناليتيك اللي هو تاع لي كونفلي اللي هو هضرنا عليه من قبل. درنا في هاي ايكيليبراسيون ديناميك، تما هضرنا من قبل على لي كونفلي يعني فخود لا لي زيكيليبر دي فورس ليبيدال لي بولسيون، يعني لونفون سي لو برودوي دو سي بولسيون موراها غادي يجي سور موا، وهذيك القضيه تاع البولسيون وسور موا هذا البسيكاناليز هكا تفكر بلي لونفون كاين دي بولسيون دي سيغمون على بها خاصنا لي سيغمون ما نزيدوش عليه بزاف، نكونوا معاه جونتي من يجي ديك لوبجي باترنال يكون معاه جونتي. وثاني قلنا بلي لي بولسيون خاصهم ميم باش يكون كي راكم قارين لي كور. كاين لي بيرسبكتيف ايبيستيمولوجيك. باي ذا واي ايبيستيم لا شين ايبيستيم باثواي جايه من كلمه ايبيستيم. ايبيستيم هي نولج ريلاتيف او سافوار، داكوغ. دونك هنايا بيرسبكتيف تاع لو سافوار تاع الانتيليكت تاع الانتيليجنس، دونك لو ديفلوبمون مونتال تاع مونتال فوالا تاع تو سكي سافوار. دونك بياجي هذا كيما قرينا في الكورس تاع الانتيليجنس وراني شي يقول يديفيني لونفون كوم ان اجون اكتيف دون لا كونستركسيون دو سي كونيسونس، يعني هو يطور الذكاء تاعه. يعني هو من يكون يلعب بلي لوغو مثلا لي ليغو عبالكم لي سيتي لي ليغو ماشي لي لوغو قلتها في كورس انتيليجنس لي ليغو تاعه راه يطور في الانتيليجنس تاعه، راه يتعلم يدير الاناليز، يتعلم يدير لا كونستركسيون الابداع والى غير ذلك. وكاين دو بيرسبكتيف behavioriste façonne par l'environnement كيما هي مصباح نقولوا واتسون l'enfant comme accumulation des expériences du conditionnement. هذه قلتها البارح ثاني بلي لو كونديسيونمون ماشي شرط حاجه كيما قلنا حاجه تخوف فوبي ولا عساكي من هكا، نو. ميم لو فو النار تتلمسها تبعد يدك عليها، تلمس النار تبعد يدك باسكو tu es conditionné بلي النار elle fait mal. c'est un conditionnement pas une expérience. باسكو علاش كنت صغير النار كانت بالك اون ايماج اللي هي حاجه حمراء ما دير لك والو حتى لما تلمسها ونحرقت صاي ما تزيدش نتلمس. هذا ستا كونديسيونمون زعما حاجه ابسط الاشياء. دروك بيسك درنا كان لي 3 هادو فيزيون دو لونفون درنا دو فاسون بيرسبكتيف جينيرال. هادي لو كور درنا ان انفون جلوبال، يعني لونفون جلوبالمون كومون il est défini par une perspective générale. تشوف نقولوا ان ولا اون perspective نعرفها en anglais. alors كاين 4 en fait 6 trucs لو كان نقولوهم l'enfant كيفاش نعرفوه. La capacité à être seul. Yani l'enfant, il a intériorisé les représentations d'art sécurisantes, aptes à refréner le principe de plaisir du corps, les conflits intérieurs, etc. Yani l'enfant, راح يكون عنده une capacité à être seul. يعرف وين ياكل بلي ما يخصش ياكل في كلاسة، يعرف بلي ياكل في الساحة إلى غير ذلك. عنده des représentations sécurisantes ويحبس لك le plaisir كما يبغي. Les conflits intérieurs تاع ça, on a beau parler de ça. Curiosité تانيك. L'enfant خاص يكون عنده la curiosité. Mobiliser l'attrait primitif de la découverte. خاص يكون عنده un truc من الداخل يكون عنده l'envie de découverte de découvrir. Pour un intérêt valorisé. يعني كشغل يديكوفر ويدير كشغل يخدم بزاف على جال ان انتيري فالوريزي، ماشي غير خرطي، ماشي ما يديرلكش سوبليماسيون. شناها غايه في كور تاع سوبليماسيون شرحناها غايه في لو دو كور
شرحناها في الكور تاع البارح تاع السؤال الاخر هذوك لي بيرسوناليتي، وشرحناها تاكسونومي، وشرحناها في الكور تاع شون اناليتيك. ما نزيدش نعاود هذا الوقت باش ما نطولوش. transformer les pulsions primitives corporelles en réalisation intellectuelle sublimée. Donc transformer les pulsions primitives, voilà les pulsions de هذوك ما غاديش يقولوا لك des pulsions برك، راح يديروا لك vers une cause valorisée intellectuelle ولا c'est-à-dire comme si sublimée. هذه c'est la curiosité. Capacité de représentation parce que ما كاينش شوفوا نقول لكم حاجه. La représentation c'est quelque chose qui existe pour tout. ما كاينش حاجه ما عندهاش représentation. كاش قرعة عمى عندها représentation. بنادم عندها représentation، عندها représentation ماشي شرط الشكل تاعها هي لو représentation تاعه، نو. بنادم ممكن لا représentation تاعه تساوي émotion، تساوي لي نير. انايا مين نشوف مين نفكر مين نخمم في بنادم جبدي لي على قدوره ولد بنت عائشه، نتفكر نتفكرك شغل الغضب، نتفكر هكا سيتوياسيون جيني اون ريبريزونطاسيون سي كوم سي سي اون سيتوياسيون. قال مثلا نتفكر اون بيرسون صاحبتي كوثر باغ اكزومبل، كوثر ندير كاع لي زيكزامبل باسكو شبعتها لي زيكزامبل. نتفكر جو سي با انايا اون دوسور باغ اكزومبل، هادي بارابور ا بيرسون. قال نتفكر النار، اون فوا عندي النار ريبريزونطاسيون تاعها سي بالك ايموجي تاع النار اللي حطوه في فيسبوك باغ اكزومبل، ولا سي الشوفاج تاعنا بكري هذيك الشوط اللي كانت كاينه فيها النار مثلا. يعني ما كانش حاجه خارجه على الكره تاعك ما تبريزونتيهاش، ما كانش ما تيكزيستيش، خاص كلش عندها ريبريزونطاسيون مهما كانت. فوالا دونك il doit être possible. ايماجين صح، ايماجينو ما عندهاش ريبريزونطاسيون. ايماجين كاينه هكذيك لا في اللي عندها بارلي اون بوبليك راهي خايفه، كاينه بارلي اون بوبليك سي على لا ريبريزونطاسيون تاع هي قلبها يضرب، هذيك لا ريبريزونطاسيون تاعها سي اون انكسيتي quand elle pense au public speaking. مي لو كان نسقسوها جو سي با انا علاش ان اورا با اون ريبريزونطاسيون تاع اون ديتاي، جون ما عندهاش وعي. ريبريزونطاسيون سي فريمون وعي، كانت عندك تولي لو كان فريمون تقدر تولي بريزونتي كلش، كل ما سقسيك كل ما تبريزونتي ليه، كل ما سقسيك كل ما تبريزونتي ليه معناتها عندك وعي اكستريم، وهذه حاجه اشجع عليها كثيرا. Voilà, كملنا مع هذا البوان. Voilà, image mentale de ce qui vient du dehors dans un contexte de cohérence puisqu'il y a ce lien dehors dedans possible du sens. Capacité à différer son plaisir qui fait زعما alors transformer un réel interne, une tension en symbolique grâce à l'interface des images. Donc le plaisir chez قلنا ونديروه vers le plaisir كاع les pulsions تاعنا نقدروا نحولوهم الى un travail, un truc symbolique, un symbolique. Voilà. Grâce à l'interface des images internes sublimation. يعني هذيك l'image interne تاعنا اللي هي la tension تاعنا il faut qu'elle soit atténuée كما قلنا في l'introduction، خاص les tensions يكونوا atténuées. كما قلت لكم قريناها في l'introduction هاد لا نوسيون، غادي نقولها لكم نعاودها. tension هي حاجه تبغي ديرها مي ما تنجمش باغ اكزومبل هي تقعد في خاطرك كيما هكا، كيما دوك انا عطشانه دوك ما نشربش الماء غادي نقعد كاينه اون طونسيون سيغتان جين بور كال سوا اتينيي وتكون ريليف، خاصني نطبق لا طونسيون هذيك. ميم دوك انايا بيسك جي لا كاباسيتي دو ديفيري ا سون بليزير، يعني نكون ديفيرونت على البليزير تاعي، ما نروحش جو سي با انايا راني عطشانه نروح جو سي با ندير حاجه اخرى نروح نشرب. هذه هي grâce à l'interface image interne sublimation. identification واه identification هذه سي حاجه مهمه جدا، هذه ثاني جي انسيتي سور سا البارح. جي دي بلي الايدنتيفيكاسيون سي تحس بالاخر، سي كيما درنا في كومبلكس دو ديب ولا الكترا قلنا في لافان يفون سيدونتيفي سوا لا ماما سوا بابا، يعني غادي يولوا لك يبغوا يشبهوا له. ايدنتيفي هي تبغي تدي لي تري تاعه، تبغي تقولي كوبيي كولي تاعه، هذه هي سيدونتيفي. حنا ما نبغوش كيما هكا. quand on dit capacité d'identification ماشي معناتها تكون كوبيي كولي تاع بنادم، معناتها tu prends الصلاح اللي يعني تقد تحسه، تقد تكون في بلاصته. مثلا ولا تقد تعرف باللي لا هذا ما خاصش يكون بلاصته، يعني عندك هذيك الكاباسيتي باش هي لا s'approprier de ce qu'on admire chez l'autre dans un contexte de relation positive avec l'adulte. Distance, sécurité, empathie surtout أكد على empathie parce que نسحقوها في un autre cours. Donc l'empathie c'est-à-dire l'empathie عندك c'est quoi؟ c'est هذيك la personne تحس باش راهي حاسه،
مثلا كيما خطره واحده قالت لي بلي دقيقه راني نجي عندك طولت علينا هذه بارح ساعات طولت علينا. انا قلت لهم بلي لا بيرسون تكون في لا سيتي دونك قلت لهم بلي قرعوا لها باسكو اي سو بو كو في لا سيتي ما عندهمش الماء تروح تجرجر تروح لا سال تاعهم ولا تعاود تولي الشومبر تعاود تصلي عبيها طولت ماشي كيما كيف نحنا رانا في ديورنا. دونك مي عاومين جات هذيك لا بيرسون قلت لها اسكو سيتي قلت لها سمحي طولت قلت لها لا اون سي بلي كيف لا سيتي قالت لي وي ام راكي عايش تقولي راكي حاسه بينا راكي حاسه بينا باسكو علاش لامباتي ماشي تولي تحس بيه زعما 100% سي ايموشن تاعك تساوي ايموشن تاعك. هنايا غراف هنا راك غراف هنا ما خصكش تيدونتيفي روحك ا سو بوين. مي كيما قالت لنا وحده سقسيتها قالت لها بلي دوك لي بسيكولوج بارفوا يي سيدونتيفي دون فاصون ترو اكستريم يعني هما ينضروا من لي باسيون تاعهم يعني كشغل تاعهم يشوفوهم بزاف يقعدوا يبكوا معاهم وكاع. قالت لها هنايا كان ان اكسي ديدونتيفيكاسيون نو خاص يكون كاين لامباتي مع بالحدود avec des distances. قال راني عارفه بلي داك مدرار جو كومبرون جو te juge pas. l'enregistrement عاود حبس. مي بون دونك انا كومبري سي كوا لامباتي سي تحس بيه بلا ما تدخل في نيشان بلا ما تولي فريمون تحس بيه بزاف بزاف بزاف. مي n'empêche tu le juges pas tu comprends ses réactions par rapport à ses expériences et ses émotions. بقات نتالي هي لا كاباسيتي دادابتاسيون انتيليكتويال كشغل الاخر انا تاني حاجه مهمه. كشغل الاخر راي تاع مختلف عن رايك لا يساوي بلي الاخر سي une menace. رأي مختلف عن رأيك لا يهددك بأي صفة كانت ماشي تهديد باسكو هذه على بها الناس على بها تبدل على بها راح نكونوا شويه اكستريم هنايا معليش ماشي حاجه دانجوروز. قال كان ان ديبا ريليجيو صح جدال على الدين. ايا يجي هذاك اللي مدين يروح من اون فوا واحد يقول له جو سي با انا نقول له بلي ما كانش ديو نيكزيست با باغ اكزومبل كانت تيوري دو بيغ بانغ هي اللي بها كانت اخترعت لا سيونس اخترع اللي بها الارض اندارت مثلا بيغ بانغ ثيوري. اي الاخر يقلع له منا لا ماشي كيما هكا بطاطي بصح حنايا انت هذاك الانسان يقلع حسب تهديد حسب اون ميناس مناش جو سي با مناش هذاك الاخر بان بلي راه غلط باسكو لا ناتور سي سا سي لا كرياسيون دو تاع لونيفير دارت باغ ان ديو دونك باغ ديو ماشي دونك علاش حسب التهديد راه عارف بلي الانتيليكت تاعه راه يسمح له بلي اكسبتي الراي تاع الاخر يقول له واه على بالي واش راك تخمم باسكو انت شفتها تتامن بلا سيونس وحده قريتها في لا سيونس. مي حنايا هذا كاع العلم تاعك سي لا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء. دونك سي لا سيونس كاع هادي في ميزك نتايا ما كانش كاع اون اونتيتي اللي تعرف كل شيء واللي elle t'a permis le peu de savoir اللي راه عندك هي راهي عرفته وانت مش تعرفه راه نورمال. ولكن اللي جا كونتر معليش نعاودو حنايا اون في الاخر تاعنا باسكو حنا على بالنا بلي رانا نيشان و اون الاخر مي بارفوا بو هنا ريليجيون اون سي بلي رانا نيشان. مي ديزون كو ماشي حاجه تاع ريليجيون حاجه تاع مش عارف انايا اورغانيزاسيون. انا اللي ما باش وا نيشان لا اكراه في الدين صح نشوفو تاني اورغانيزاسيون. عندك انا اللي باغي باش ننظم عمودي وصاحبتي بتنظم افقي. اي تقول لي بلي افقي باسكو هاك وهاك وهاك نقول لها بصح عمودي هاك وهاك وهاك. انا ما كانش الراي تاع الافقي انا ما غاديش نحس المناسين على بها نتقبله ونمد لارغيومون انا الراي تاعي وين تمد الراي تاعها ما كاش لينا اصلا لارغيومونطاسيون جدال علاش اصلا من نقولوا جدال نخمو بلي كان زكا ما كاش زكا عادي زكا وين انت باسكو تحس بلي كوم سي تهدك الوغ كو ما كاش كاع الاحساس تاع الهدم ما اكزيستيش صح على بها. هذه justement c'est une adaptation intellectuelle à la vie de l'autre. Donc accepter que l'autre introduise des idées qui ne soient pas les objets intérieurs menaçants les matériaux حاجة اللي mais c'est pas ça un objet menaçant. Des règles que l'enfant ne maîtrise pas ou pas complètement si des adaptations doivent être faites. يعني يخص هاد الصوالح يكونوا معروفين عند l'enfant يكون s'adapte aux différences. Et voilà j'ai fini le cours. Vous avez des questions? Très bien. Quelle autre personne معنا في الغيون هذه question؟ je sais pas انا جوه قاعدة راحت الجوله هنا ولا خرجت؟ Ah d'accord, d'accord. Donc هنا je vais enregistrer.